آخر أخبار محافظة ديوانية، جسر بالحمزة الشرقي كامل مكمل، ومحتارين فنكم بيمين بالشريط اللي يفتح الجسر للناس. زحمة ترى، مثلا يجيك حميد العري فتحه، يعني واحد يتعارك على مود جسر، والله انا فتحه، لا يا اخوي انا جبته، لا والله ما يصير يا عيني، هو جسر 12 متر، افتحوا لي العالم خل تعبر عليه. زحمة. شنو من انجاز؟ مثلا انتم مسوين برج خليفة، هو جسر شهر شهرين يطيح. فتحوا الجسر للعالم، مطيرين طيارة عليه تصوير، راح نجيب لكم هليكوبتر، هاي برامز، لو نجيب لكم هاي ال 35 F حتى تصور انجازاتكم. هذا جسر بالديوانيه بالحمزه الشرقي كامل مكمل، بس يراد له واحد يفتحه، وصارت لك دبه خانه على الجسر هسه. ما يصير يا عمي، الله الله الله، والله العظيم انا ما سامح هيك. هسه انجاز مثلا.